السلام عليكم ورحمة الله. كنا شفنا في واحد الفيديو سويفي د ستوك خدمناه بلا فونكسيون ريشيرش اي لا فونكسيون سومسي او ان اس. دابا غنشوفو سويفي د ستوك بالطابلو كروازي ديناميك. غنحطو الطابلو ديالنا بطبيعة الحال، غنحط نموذج مصغر، نتوما يمكن لكم تطوروه، حاولوا تجتهدوا الا بغيتو تطوروه. غنحطو مثلا لي برودوي. بطبيعة الحال خصو يكون ان طابلو. On va insérer un tableau. Mon tableau comporte des en-têtes. وهنا غادي نخدم على لي برودوي، يمكن لكم نتوما ديروهم ليست. هنا غيكونوا لي زونطري، هنا لي سورتي. دونك هذا هو الطابلو. غادي نكريي ان طابلو كروازي ديناميك بالنسبه لهاد الطابلو هذا. انسيرسيون طابلو كروازي ديناميك. غادي نحاول نخليه في نفس لافوي باش كلشي يكون واضح. دونك فوي دو كالكول اكزيستونت. بالنسبه لومبلاسمون غنعطيه هاد لا سيلول هادي. اوكي، انا في هاد الحاله هادي راه عندي طابلو كروازي ديناميك وعندي هاد البانو هذا اللي كيمثل ليست دي شون، لي شون اللي عندي في الطابلو. دونك عندي لي برودوي، عندي لي زونطري، عندي لي سورتي. دونك لي سورتي غيدار عليهم ان كالكول، خصهم يداروا اون فالور. لي زونطري كذلك اون فالور. وراه باغ ديفو عطاني نومبر، دونك غادي نغير، غنمشي للبارامتر دي شون وغنغير وغندير لا سوم حيت بغيت التوتال. دونك هاد لي شون هادو خص دير عليهم لا سوم، ومن بعد حنا غنديرو الخدمه ديالنا. دونك لي زيتيكيت د كولون غنغيرهم، غنديرهم اون لين. وغيبقى لكم نتوما الاختيار. غناخد البرودوي وغنديرو اون كولون باغ اكزومبل وغنشوف. دونك عندي لي برودوي اون كولون وعندي لي فالور اون لين. دونك البريزونطاسيون جات شويه فيها ان بو ديرونجمون، دونك غادي نغيرو لي فالور اون كولون، لي برودوي اون لين. بطبيعة الحال بما انني عندي طابلو باقي خاوي راه ما غيعطيني حتى شي نتيجه. شنو عطاني؟ عطاني فيد. هاد فيد غادي نناقشوها. دونك حاليا غنبدا نخدم في الطابلو ديالي عادي. عندي برود 1، عندي فيه اون اونطري ديال 150 سالات، ما عنديش اون سورتي باغ اكزومبل. دونك ديك السورتي كتعتبر فيد. عندي برود 2، اون اونطري دو 300. سي اون كونتيتي. هنايا كنهضروا، راه الوقت كنقولوا اون اونطري كنهضروا على كونتيتي. السورتي مازال ما كايناش. ما غاديش نكثر بزاف، ما غنديرش بزاف ديال لي برودوي. داكشي اللي كينطبق على 3 كينطبق على 100. دونك هنايا عندي 500. غنبدا نخدم دابا بلي سورتي. عندي برودوي 3، عندي اون سورتي دو 45. عندي مثلا برودوي 1، une entrée de 10، une sortie de 20. عندي مثلا برودوي 2، عندي une entrée de 200، une sortie de 77 par exemple. وكنبقى خدام. الطابلو كروازي ديناميك
ما كيعطينيش الريزولتا اوتوماتيكمون، ما كيتاكtualiزاش اوتوماتيكمون. عندي في لي زوتي ديال طابلو كروازي ديناميك غنمشي لي زوبسيون اي جو دوا اكtualiser. الوقت كان اكtualiser يعطيني الريزولتا. غنمشي نخدم مثلا produit 1 une entrée de 33 sortie de 55. Produit 2 pas d'entrée sortie de 44. Produit 2 pas d'entrée sortie de 23. Et je dois actualiser. عندي الطابلو كروازي ديناميك يمكن لي ناكtualiزي من هذا البوطون، يمكن لي ندير الراكورسي كلافي. ها هو راه عاطينو هنايا في حدا البوطون Alt F5. دونك يمكن لي ندير Alt F5 اي جاكtualize. هاد الفيد هذا باش ما يبقاش مديرونجيني في الطابلو شاد ليا البلاصه، غنجي لهاد البوطون هذا نديكوشي الفيد. اوكي صافي، راه ما بقاش عندي الفيد كيبان في الطابلو. راه كيدير الطابلو كروازي ديناميك كيدير التوتال ديال لي سورتي والتوتال ديال لي زونطري. طبيعة الحال راه عندكم الاختيار في شي حوايج، راه يمكن ليا نقلبهم. ها هما غير من هنا يمكن ليا نقلبهم، غير تقلبوا هنايا. ها هي somme de entrée somme de sortie، ويمكن ليا نقلبهم. ها هما كيتقلبوا حتى في طابلو كروازي ديناميك. دونك هذا ماشي اشكال. غندوزو دابا نشوفو الكالكول. بغينا لو ريست اون ستوك. هذاك لو ريست اون ستوك غنجي الفورمول شون كالكولي. شون كالكولي غنسميه ريست. في الفورمول كيساوي لي زونطري موان لي سورتي. اوكي ها الغيست هو. دونك كاين لي زونطري ديال برودوي 1 و لي سورتي اي لو ريست. دونك نمشيو نخدمو في الطابلو. برودوي 1 تابولاسيون كاينه اون انتري دو 300. Produit 2 tabulation pas d'entrée كاينه une sortie de 60. Produit 3 pas d'entrée كاينه une sortie de 70. Et j'actualise par le raccourci clavier Alt F5. Cliquez في tableau croisé dynamique et j'actualise. ها هو الكالكول عندي. بالنسبه لي زوبسيون راه قلت لكم كاين واحد المجموعه ديال لي زوبسيون غيبقى لكم نتوما الاختيار. الكرياسيون كذلك كاين شي مسائل يمكن لكم تشوفوهم، راه ماشي شي حاجه صعيبه. وبالنسبه لهاد الطابلو كروازي ديناميك راه يمكن لكم تزيدوا في الطابلو الاصلي، ممكن تزيدوا المونطون اور تاكس بما انكم عندكم لي سورتي، ممكن تزيدوا المونطون اور تاكس، وممكن ديروا ان طابلو كروازي اللي كيعطيكم التوتال دي مونطون اور تاكس. يمكن لكم ديروا تي تي سي، يمكن لكم ديروا لا مارج ديالكم. دونك هادو مسائل ممكن تحاولوا تجتهدوا فيها، ممكن تضيفوها، وممكن ندير بلوزيور طابلو كروازي ديناميك في الميم فاي. هذا نخليه خاص غير بلونطري سورتي، نزيد واحد اخر هنايا خاص بالتوتال دي مونطون تي تي سي مثلا، ولا الاور تاكس، ولا شوفوا نتوما باش كتخدموا. ممكن نزيد واحد اخر كيدير ان اوتر كالكول. وبالتوفيق ان شاء الله، والى حصه مقبله ان شاء الله.